السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي صديقاتي مشاهدي الكرام، اليوم جيت وجبت لكم تاني درس في القناة اللي كنتمنى أن الشرح ديالي يكون سهل ومبسط وتقدروا تستوعبوه بكل سهولة، وإن شاء الله ما غتخرجوا من هذا الفيديو حتى تكونوا فهمتوا مزيان هذا الدرس واستوعبتوه كما ينبغي. بغيت نقول لكم قبل ما نبداو ان هذا الدرس موجه بالخصوص للطلبه ديال سانكياماني سيزياماني طلبه الباك، ولكن بالاخص هذا الدرس طالعت على بزاف الامتحانات ديال التعليم، كيتحط بزاف تقريبا شاكاني كل عام كيتحط هذا الدرس في الامتحان ديال التعليم. ان شاء الله بغيت كل شيء اللي غيشوف هذا الفيديو يفهم مزيان هذا الدرس ويخرج متمكن منه ان شاء الله. اذا الدرس هو لي كونيكتور لوجيك او لا ادوات الربط المنطقيه. نبداو بلا ديفينيسيون ومن بعد غادي نشوفوا هاد لو طابلو اللي قسمناه على جوج فيه لي غولاسيون اي لي كونيكتور، من بعد غنشرحوهم، وفي الاخر غنخدموا واحد التمرين هو اللي غيمكننا اننا نفهموا مزيان الدرس ونستوعبوه. اذا لا ديفينيسيون: les connecteurs logiques sont des expressions qui relient deux propositions en exprimant un certain rapport logique entre elles. قال لك هاد الروابط او الادوات الربط المنطقيه هي عباره عن تعابير او تعبيرات او ادوات تربط بين جملتين او بين تعبيرين للتعبير عن علاقه منطقيه بين هاته الجملتين او هذين التعبيرين. Donc, alors في la colonne الأولى عندنا les relations logiques، في la colonne الثانية عندنا les connecteurs qu'on peut utiliser pour exprimer ces relations. كما كتشوفوا la relation logique اللي غنبداو بها هي la cause. la cause بالعربية هي السبب. دونك باش نعبروا على هاد العلاقة المنطقية ديال السبب غادي نستعملوا هاد لي كونيكتور. غنستعملوا واحد من هاد لي كونيكتور اللي هما parce que, puisque, car, à cause de, grâce à, en effet, en raison de. دونك هادو كلهم كيعبروا لنا على السبب. دوزيامون عندنا لا كونسيكونس. لا كونسيكونس هي النتيجه، وباش نعبروا على النتيجه كنستعملوا هاد الروابط او هاد ادوات الربط التاليه اللي هما alors, donc, ainsi, par conséquent, si bien que, si, pourquoi. دونك هادو هما الادوات اللي كنحتاجو باش نعبروا على لا كونسيكونس. troisièmement عندنا l'opposition اللي هي التقابل او المعارضه. دونك باش نعبروا على هاد التقابل كنستعملوا واحد من هاد لي كونيكتور لوجيك: mais, or, au contraire, alors que, en revanche, pourtant, par contre. D'accord? Quatrièmement, on a la concision اللي هي الامتياز. كنستعملوا في هاد العلاقة المنطقية هاد الروابط التالية: bien que, en dépit, quoique, etc. Il y a beaucoup de connecteurs qu'on n'a pas cités. باقيين بزاف ديال ادوات الربط اللي ما ذكرناهمش في هاد لو طابلو، ولكن هادو هما المهمين واللي كيتحطوا بزاف. et finalement عندنا هاد la relation logique qui est le but. Et pour exprimer cette relation on peut utiliser باش نعبروا على هاد العلاقة المنطقية نقدروا نستعملوا هاد لي كونيكتور لوجيك اللي هما afin de, pour, dans le but de, dans l'intention de, etc. Donc, alors comme vous voyez dans ce tableau on a cité les connecteurs logiques les plus importants. ما هضرناش على كاع لي كونيكتور ادوات الربط المنطقيه اللي كاينه ان فرونسي، ولكن استحضرنا كاع ادوات الربط المهمه واللي كنستعملوه وغنحتاجو بزاف في الامتحانات. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا بروميير بارتي باش ندوزو لواحد التمرين هو اللي غيسهل لينا مزيان الفهم ديال هاد الدرس ان شاء الله ونقدروا نستوعبوه بشكل جيد.
اذا التمرين هو هذا كما كتشوفوا عندنا في لا كونسين قالوا لنا ميتي le connecteur qui convient pour chaque phrase en exprimant la relation logique. قال لك هنا ضع أداة الربط المناسبة لكل جملة وبين العلاقة المنطقية. العلاقات المنطقية اللي شفناهم لا كوز لوبوزيسيون لا كونسيسيون ايتترا. دونك كما كتشوفوا خدمت ديجا لو بروميي اكزامبل il pleut à Paris il fait chaud à Rabat. دونك هنا عندنا la relation logique entre ces deux propositions il y a l'opposition. Donc pour exprimer cette opposition on a utilisé mais اللي هي كما كتشوفوا في هذا لو طابلو هنا l'opposition peut exprimer par mais or au contraire etc. Donc غادي نخدموا la deuxième phrase ou là le deuxième exemple هنا il soit riche elle est avare. اول حاجه قبل ما نفكروا في الرابط او لا اداه الربط المنطقيه اللي غادي نستعملو خصنا نفهموا الجمله شنو بغات تقول باش نحدوا العلاقه المنطقيه بعدا هي الاولى. دونك هنا عندنا il soit riche il est avare. هنا المعنى ديال الجمله قال لك غني ولكن شحيح او لا بخيل. دونك هنا غنفهموا اننا عندنا اون كونسيسيون اللي هي بالعربيه بالضبط اشنا هي امتياز ولا المهم شي حاجه بحال هكا. دونك غادي نستعملوا وحده من هاد لي زيكسبريسيون او لا لي كونيكتور. عندنا بيان كو اون دي بي كوا كو. دونك المناسبه هي بيان كو. اذا غادي نديرو هنا بيان كو بما اننا عندنا il غادي نحذفوا اي ونخليو غير l'apostrophe. Donc on a dit que la relation logique exprimée dans cette phrase est la concision. Alors en deuxième, la troisième phrase, elle a bien travaillé, elle a obtenu une bonne note. خدم مزيان خدا نقاط مزيانه. دونك غادي نفهموا اننا هنا عندنا واحد الحصيله او لا نتيجه. دونك لا relation logique exprimée في هذا ليكزامبل هي لا كونسيكونس النتيجه. لا كونسيكونس اذا غنقولوا il a bien travaillé وغادي نستعملوا واحد من هادو ديال لي كونسيكونس ديال لا كونسيكونس عفوا اي كونيكتور لوجيك من هادو. alors donc ainsi par conséquent si bien que c'est pourquoi اي واحد من هادو ديال لا كونسيكونس غادي نستعملوه في هذيك لا فراز pour exprimer la conséquence. انا اختاريت هنا donc حيت هي اللي غتجينا اكثر تناسب ونقولوا il a bien travaillé donc il a obtenu une bonne note. خدم مزيان اذا خدا نقاط مزيانه. هنا on a exprimé la conséquence. ندوزو la quatrième phrase. l'équipe nationale s'entraîne régulièrement. هنا فراغ gagner la coupe. هنا الفريق الوطني يتدرب بشكل منتظم للفوز بالكأس. دونك هنا شنو عندنا بحال غنقولوا كيلي لو بوت ديال شنو هو الهدف ديال الفريق الوطني من هذا التدريب. الهدف ديالو هو انه ياخذ الكأس. دونك هنا عندنا لا relation logique هي le but. Donc pour exprimer le but on peut utiliser afin de pour dans le but de dans l'intention de. وحده من هاد لي كونيكتور غتجينا مناسبه. اذا انا غادي نستعمل pour. La cinquième phrase, cet élève a pu avoir la meilleure note. فراغ sa persévérance. هذه التلميذة خدات أعلى نقطة وعندنا فراغ. هاد sa persévérance هي الإصرار. دونك شنو هو السبب ديال أنها خدات la meilleure note هو إصرارها. دونك هنا عندنا on a exprimé la cause اللي هو السبب.
دونك غادي نستعملوا وحده من هادو اللي عندنا في لو طابلو باسكو بويسكو كار ا كوز دو غراس ا. دونك غادي نستعملوا غراس ا حيت هي لي بلو كونفونابل. غراس ا. دونك جيسبر ان التمرين يكون واضح. دابا غادي نشير لكم لواحد القضيه اللي هي lorsqu'on change de connecteur il est parfois possible de transformer une relation. ملي كنبدلو واحد لو كونيكتور نبدلو مثلا دونك بشي كونيكتور اخر نقدروا نحصلوا على اون اوتر غولاسيون لوجيك. بحال كيما عندنا في هذا ليكزامبل نكبر لكم باش يبان مزيان. عندنا certains camarades s'inquiètent car le professeur de français est absent. عندنا هنا on a exprimé la cause. donc غادي نبدلو car par c'est pourquoi وغادي نقلبوا les deux propositions. غنقولوا le professeur de français est absent c'est pourquoi certains camarades s'inquiètent. donc هنا ولات عندنا la conséquence النتيجة غير بتبديل او تغيير هاد ادوات الربط. donc تبدلات عندنا on a une transformation de relation logique. donc j'espère que ça soit clair وتكونوا فهمتوا مزيان هاد الدرس واستوعبتوه مزيان. وإلا عجبكم المحتوى ما فيها باس تعملوا لي اشتراك او جيم وان شاء الله غادي نجيب لكم باقي الدروس اللي غادي نحتاجوها ان شاء الله في امتحانات التعليم والدروس ديال الثانوي والاعدادي ومن بعد غادي ندير دروس حتى ديال الابتدائي ان شاء الله. والى اللقاء.